أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولي فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله